السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي قبل كنا شفنا لو مومون دينيرسي. وشنا لو مومون دينيرسي بارابور واحد اكس، بارابور واحد البوان، بارابور واحد البلان. يعني ممكن لو مومون دينيرسي يكون على شحال من حاجه. شنو هو لو مومون دينيرسي؟ هو كاين عندنا جوج الحالتين، اما كندرسو في السيستيم كونتيني ولا السيستيم ديسكونتيني. في السيستيم كونتيني اكيد كنستخدموا لانتيغرال، دونك هو اقرب مسافه يعني لانتيغرال اقرب مسافه ما بين هذاك لاكس مثلا اولا بين هذاك لو بلون لو بوين و واحد لو بوين كتسمي السوليد ولا السوليد ديالنا. مزيان بلا ما نطول عليكم نكتبوا لو ريلاسيون entre les moments d'inertie. مزيان لو ريلاسيون entre les moments d'inertie واش كتعني؟ يعني entre واحد لاكسو بلون، entre واحد البلون و بوين الى اخره. دونك حنا غنفترضوا باش نسهلوا علينا الدراسه غنديروا واحد نفترضوا بلي كاين عندنا واحد الغوبير او اكس ايغريك زد هو واحد الغوبير فيكس. مزيان وعندنا السيستيم اللي كنديروا الدراسه ديالنا هو عباره عن واحد السيستيم يعني سوليد. كاين حتى واحد السيستيم كونتيني. ناخذ رسم الغوبير اكس اغريك هذا البوان او و زد، واحد السوليد اس، عندنا بوان ام، واحد ليليمون ديال لا ماس دي دو ام. دونك غنديروا ليها البروجيكسيون على هذا البلان، غيولي عندنا هنايا اغريك وهنايا اكس، دونك وهنايا زد. مزيان دونك حنايا اول حاجه غنديروها هو لي مومون لو مومون d'inertie par rapport واحد بلان رابور بلان. لو مومون دينيرسي مثلا ديال او اكس ايغريك شحال هو؟ فين هي او اكس ايغريك؟ يعني حنا كنهضروا على هذا البلان هذا اللي عندنا هنايا، هذا البلان دابا نفترضوا بلي هذا هو لو بلان اللي كنهضروا عليه. دونك حنايا غنشوفوا اشنا هو لو مومون دينيرسي. لو مومون دينيرسي هو واحد سكالير بوزيتيف. لانتيغرال كيتكتب على شكل لانتيغرال ديال السيستيم ديال ار في دي دو ام. اشنا هي ار؟ هي البروجيكسيون ديال بوين ام على هذا البلان اللي عندنا هنايا. الا جينا نشوفوا البروجيكسيون ديال هذا البوين ام على البلان اللي عندنا هنايا هو هذا. دونك هاد البروجيكسيون هذه اللي عندنا هنا هي ار. وشنا هي؟ ما هي الا زد. دونك كنا كنكتبوا بلي هو ار او كاري، دونك هنا هي زد او كاري في دي دو ام. مزيان هذا بالنسبه للبلان او اكس ايغريك. نشوفوا بالنسبه للبلان مثلا او، حيت حنا عندنا في ان روبير عندنا 3 بلان. كاين عندنا هذا البلان وهذا البلان وهذا البلان. بلان ايغريك زد. فين كاين عندنا هذا البلان ايغريك زد ايغريك زد، يعني هذا البلان اللي كاين عندنا هنايا. دونك هذا البلان اللي عندنا هنايا فين الا جينا نديرو البروجيكسيون ديال البوين ام عليه، يعني البروجيكسيون ديال البوين ام عليه هي اكس. هي هذه هي البروجيكسيون، هذه هي ار في هذه الحاله. دونك غنجي نكتب هي لانتيغرال ديال اس ديال اكس او كاري سيغ دي دو ام. مزيان هنايا غنجيو نديرو عاوتاني اخر بلان مازال ما درناه، هو هذا البلان هذا اللي هنا. لانتيغرال ديال او اكس زد. لانتيغرال ديال البلان او اكس زد الا جينا نديرو البروجيكسيون على هذا البلان او اكس زد غير خرج لينا هو هذا اللي هنا، يعني هي هذه واللي كتعادل هذه اللي هنا، وهذه هي ايغريك. دونك هي y au carré sur 2m.
دونك بالنسبه لي مومون ديال لو مومون دينيرسي ديال واحد لي بلون بارابور واحد البلون خرجناهم، غنشوفوا حنايا المومون دينيرسي فواحد لاكس. يعني حنا شحال عندنا تاع الاكس اللي كاينين لنا؟ كاين يا اما او اكس او ايغريك او زد. غنشوفوا بواحد بواحد. لو مومون d'inertie par rapport واحد اكس. مزيان، نشوفو مثلا لاكس اي او ديال او اكس يقال لانتيغرال. فين هو لاكس او اكس؟ الا جينا مثلا هاد او ودرنا لا بروجيكسيون على هاد لاكس هذا اللي عندنا هنايا، اش غتعطيني؟ جينا درنا لا بروجيكسيون، دونك غتعطيني هادي البروجيكسيون ديال ام على هاد لاكس. هنايا غتكون عندنا واحد الزاويه اللي هي حيت هاد البروجيكسيون يعني اسقاط بونبونديكولير على لاكس او اكس. دونك غتعطيني هاد المسافه هادي هي ار. واش هي في هاد الحاله؟ هذا عباره عن واحد المثلث. مادام عندنا واحد انا غنطبقوا هنايا لو تيوريم دو فيتاغوس. دونك هادي اللي عندنا هنايا هي زد، وهادي اللي عندنا هنايا ايغريك. دونك اشنا هي هاد الار هي ايغريك او كاري بلس زد او كاري بلس ايغريك او كاري. مزيان، دونك غيولي عندنا او اكس هي اش؟ هي ايغريك او كاري بلس زد او كاري في دي دو ام. بنفس الطريقه غنديرو بالنسبه ل او ايغريك. او ايغريك نشوفو فين كاين عندنا ار، نديرو بروجيكسيون على او ايغريك. هو البروجيكسيون على او ايغريك. دونك هادي اللي عندنا هنايا هي او ايغريك. وشنا هي هنايا في هاد الحاله؟ هي هادي اكس او بيكون عندنا اكس، وهذه اللي عندنا هنايا هي زد. دونك هي اكس او كاري زد او كاري كتعطينا هاد المسافه اللي كاينه هنايا. دونك هي اش؟ هي اكس او كاري بلس ايغريك او كاري دي دو ام. بالنسبه لاي ديال او زد، يعني الا بغينا ندير بروجيكسيون على او زد، بروجيكسيون على او زد هي او زد، البروجيكسيون ديالها هي هاد المسافه هادي اللي هنا، وهي تتعادل هاد المسافه اللي هنا نفس الحاجه. دونك هي اش؟ هي زد هي اكس او كاري ايغريك او كاري. مزيان، زد لا دابا جينا هادي الا درنا لا بروجيكسيون هي غتعطينا هي هادي، يعني بروجيكسيون ديال لو بوين انا غتكون مايله. الرسم ما باينش حيت ولكن هي غتكون مايله، غتكون كتعادل هاد المسافه اللي كاينه هنايا. دونك هي اش؟ هي اكس او كاري بلس ايغريك او كاري، اكس او كاري بلس ايغريك او كاري دي دو ام. الا لاحظتوا مثلا ممكن نشوفوا بلي راه الا كان عندكم اكس غيكون عندكم ايغريك وزد، والا كان عندكم ايغريك غيكون عندك، يعني الا كنتي باغي شي ميثود باش تحفظ غتعرف بلي الحاجه اللي كاينه عندك كدير الحاجه اللي ما عندك في الانتيغرال. بالنسبه الا كان عندك مثلا بلون بحال هاد الحاله اللي عندك هنا بلون كاين عندك اكس و وايغريك، دونك ديريكتومون زد هي اللي ما عندكش، كاين عندك ايغريك وزد دونك اكس هي اللي ما عندك. نفس الحاجه هي الميثود باش تحفظ. يعني مثلا انت دابا كنتي في اكزام متوتر ما غاش تبقى تفكر ودير اسقاطات وهكا، يعني خاصك شي حاجه اللي تجيب لك الفكره دغيا. هنا مثلا تكتب مثلا بلون او اكس ايغريك، دونك غتفكر اشنو هو اللي ما عندك هنا هي زد، دونك غدير زد او كاري وغتكتب وغتسال على راسك الخدمه. بينما مثلا الا كان عندك واحد دابا في حاله بلون في حاله اكس بحال هذا عندك اكس، دونك راه كاين عندك اللي ما عندك هما ايغريك و زد، دونك غدير ايغريك او كاري زد او كاري. عندك ايغريك اللي ما عندك هما اكس و ايغريك. بلا ما تحفظ انت راه غدير واحد الميثود اللي غتبقى تجبد بها داكشي اللي بغيتي. المهم كاين عندنا اخر حاجه واللي هو
لو مومون d'inertie d'un par rapport واحد لو مومون d'inertie par rapport واحد البوان اللي هي اش اي او بوان العنانية او اشنا هي او ام او كاري دي دو ام. هي هادي او ام، هي هادي هاد المسافة هادي لهنا نرسمها عاوتاني، هي هاد المسافة اللي كاينة هنايا او ام، هادي هي اخ في هاد الحالة. باش كنعرفو شنو هي او ام، او ام هي اش هي اكس اي بلس يكغيك جي بلس زد ك. دونك او ام هي اش هي يعني بغينا نحسبو لو موديل هو اكس او كاري بلس يكغيك او كاري بلس زد او كاري. مادام عندنا هنايا او ام او كاري دونك غيمشي لنا الغاسين، غيبقى عندنا اي ديال او ديال البوان او هي لانتيغرال ديال السيستم ديال اكس او كاري بلس يكغيك او كاري بلس زد او كاري دي دو ام. مزيان، دابا حنايا حصلنا على الغولاسيون اللي عندنا نتاع اكس ونتاع بوان و بلان. دونك غنديرو حنايا اشنا هما الغولاسيون اللي كتجمع لينا هاد سبعة ديال الغولاسيون لقيناهم، 7 لي مومون دينيرسي اللي لقيناهم. مزيان، شوفين هما هنايا، يعني حنايا هادو هما 7 ديال الغولاسيون اللي لقينا ديال المومون دينيرسي، واحد البلان في واحد الاكس و بارابور واحد البوان. مزيان، دروكا حنايا غنبقاو نلعبو بيهم ونشوفو شنو هما الغولاسيون اللي غيعطيونا. مزيان، دونك حنايا غنجيو مثلا لاحظوا مثلا بلي اي زيرو هي اش هي اكس اكس او كاري يكغيك او كاري زد او كاري دي دو ام. هي هادي نيت هي اللي جمعنا هادو كاملين، جمعناهم كاملين غيعطونا اي ديال او. دونك بقى الغولاسيون الاولى اللي غنلقاو هي اي ديال او هي اي ديال او اكس يكغيك بلس اي ديال او اكس زد بلس اي ديال او يكغيك زد. مزيان، الا جينا عاوتاني نفس الحاجه غنبقاو فاهديني. الا جينا بالنسبه للاكس الغولاسيون حنا درنا الغولاسيون ما بين لو بوين وما بين البلان، دابا غنشوفوا ما بين الاكس و او. دونك هنايا جينا جمعنا هادو كاملين، اش غيعطيونا؟ غتولي هي جمعت هادي مع هادي مثلا غتعطيني 2 اكس او كاري زد او كاري يكغيك او كاري جمعتهم مع هادي غيولي عندي 2 يكغيك و 2 زد مع 2 اكس. دونك هنايا غيولي عندي بلي 2 ديال اي ديال او هي 2 هي عفوا هي اي ديال او اكس بلس اي ديال او يكغيك بلس اي ديال او زد. مزيان، دونك حنايا هادي ما بين المومون ديال البوين وما بين واحد البلان، وهادي المومون ديال البوين وما بين واحد الاكس. مزيان، دروك غنشوفو ما بين واحد الاكس و بلان. يعني مثلا احنا باغيين نشوفو الغولاسيون ما بين واحد الاكس و بلان. مزيان، نشوفو مثلا عندنا الاكس اجي ما بينها وما بين البلان. دونك هادي شنو هي؟ هادي هي يكغيك، هادي زائد هادي، هادي زائد هادي غتعطينا اي او اكس. دونك غيعطينا هي اي ديال او اكس يكغيك بلس اي ديال او اكس هنايا يكغيك زد، نفس الحاجه. المهم مزيان، نشوفو بالنسبه مثلا لاي ديال او يكغيك.
اش غتعطينا بالنسبه ل او ايكغيك؟ او ايكغيك هي هادي بلس هادي. مزيان، غيولي عندنا هي او ديال اكس ايكغيك بلس او ديال ايكغيك زد. بالنسبه ل اي ديال او زد، اي ديال او زد هي هادي بلس هادي. مزيان، دونك هي اي ديال او اكس زد بلس اي ديال او ايكغيك زد. غنجي لكم واحد الطريقه باش تعقلوا عليها. مثلا عندك هنايا اكس او او اكس، دونك هنايا غتبقى عندك هاد اكس او اكس غتبقى كيما هي او اكس او اكس، وانت غتزيد داكشي اللي يعني كاين عندك ايكغيك، دير هنا راه ايكغيك، وكاين عندك زد، دونك غتكون مره الايكغيك وغتكون مره زد. هنايا مثلا عندك او ايكغيك غتبقى عندك هاد او ايكغيك، دونك غتزيد ليها داكشي اللي خاصها اكس اولا زد. وهنا عندك او زد غيبقى عندك خاصها، غتبقى عندك هاد او زد خاصها اكس و ايكغيك. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش تحفظوهم. دابا بقى لينا ما بين درنا ما بين بلون و اكس. دروكا ما بين اكس و ما بين اكس و بوين، ما بين اكس و بوين. مزيان، غنديرو مثلا اي ما بين، لا ما بين، حنا غناخدو ما بين هادي وهادي وهادي، يعني غنجمعوهم بثلاثه. كنا شفنا مثلا هادي وهادي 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 وهادو بجوجهم، دروكا خصنا نجمعوهم كاملين بثلاثه. غنشوفوا واش غيعطيو هنا. اي هادي اش كتساوي؟ كتساوي هادي بلس هادي. هادي اي كتساوي هادي بلس هادي، يعني باش تعطينا اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري بلس زد او كاري. دونك وبين عاوتاني هادي كتساوي هادي بلس هادي، داكشي اللي خاصهم. يعني غنزيد انا نكتبهم كاملين. هي اي او ايكال اي او اكس بلس اي او ايكغيك زد. اي او ايكال اي او ايكغيك بلس اي ديال او اكس زد. اي او بلس ايكال او زد بلس اي او ديال اكس ايكغيك. كيفاش غنحفظوا هادي؟ مثلا او مع واحد الاكس، هذاك الاكس مثلا في اكس، دونك البلون ما غاديش يكون في اكس، ماشي ما فيه اكس. هنايا كاين عندك يعني نفس الحاجه عاوتاني، عندك او ايكغيك، دونك هنايا البلون اللي غيكون عندنا ما غاديش تكون في ايكغيك. هنا عندك او زد، البلون اللي كاين عندنا هنايا ما فيش زد. هادو علاش انا كنقول لكم هكا كيفاش تحفظوهم، حيت نتوما فاش غتحتاجوا غيكون صعيب عليكم انكم تحفظوهم. داكشي خصكم ديروا واحد الطريقه باش تحفظوا. نتمنى يكون الشرح واضح وبسيط. بون شانس.